اليوم أنا في المدينة العائمة في أفريقيا. People are waging war because they have plenty of African magic. شاهد أسود على زمن أسود للبشرية. دولة بنين في غرب أفريقيا دولة كانت بالسابق مركز لتجارة العبيد وإرسالهم لدول الغرب، وكمان مركز لديانة الفودو المرتبطة بالسحر الأسود. سافرت لها أتعرف على شوي من تاريخها وديانة الفودو، والبداية بمدينة غانفييه العائمة، فينيسيا أفريقيا، وواحدة من أغرب المدن اللي بزورها. بدأت رحلتنا في مطار إسطنبول. اليوم طالعين مع الخطوط الجوية التركية على بنين، والطيران أعطوني أبجريد مجاني على البزنس كلاس، فأنا هلأ في اللاونج. صراحة اللاونج هون لو بتدخلوا بس عشان الأكل رهيب. بس عنا طيارة بدنا نلحقها. Thank you. Thank you. نزلت المقبلات وهلأ نزلت الوجبة. طلبت باستا. صراحة الأكل بالبزنس كلاس يعني، والعصائر كمان طازة. Thank you. Hey man, how are you? Fine, very good. رسميا دخلنا بنين. وصلت من يومين على دولة بنين، دولة رقم 57 أخيرا. فطلعت امبارح من كوتونو باتجاه غانفييه. وصلت اليوم على منطقة غانفييه. هاي تقريبا أحلى منطقة في دولة بنين، مدينة كاملة داخل البحيرة. هذا المرفأ اللي وصلنا عليه رح نطلع منه باتجاه غانفييه الموجودة بنص البحيرة. جوا بدنا نوصل. Comment allez-vous? Ça va bien, Ça va bien? أول ما توصل المينا تبع غانفييه بتشوف القوارب كلياتها واقفة. أتوقع هاي مواصلات عامة باخدوهم على المدينة جوا، والأطفال نطوا علي كلياتهم بدهم فلوس. كل ما أصور بهربوا، فأنا هلأ بس عم بحاول أخليهم يهربوا. Instead of coming to here in the individual canoe, they can use the public means of transportation. طلعنا بالقارب تبع الفندق 8 كيلو باتجاه مدينة غانفييه، ونزلت بهذا الفندق اسمه جيرماين. واضح ما في حدا سائح غيري بسبب كورونا، الأوضاع سيئة جدا. الفندق هو موجود بنص المدينة العائمة. أخذت هاي غرفتي، غرف بسيطة، مكان بسيط جدا، لكن فكرة المكان اللي انت نازل فيه رهيبة. أول شيء بدي أعمله في مدينة غانفييه إني بدي أطلع لفة على القارب الصغير اللي هو يعتبر زي سيارتهم، وراح نتعرف شوي أكتر على هاي المدينة، كيف انصنعت، شو سبب وجودها. القرية هاي بسكنها أكثر من 20,000 شخص، متخيلين في نص البحيرة. بين القرن السادس عشر والسابع عشر كان في قبيلة اسمها فون، كانوا يروحوا على القبائل الثانية وياخدوا منهم على أساس عبيد يبيعوهم للبرتغاليين اللي كانوا يجوا هون لتجارة العبيد. When you are put in chain, you are taken to the white man. You are sold to go somewhere you don't know, and you don't even know whether one day you still come back to your native village. In those days, people were not waging war because you are very strong. People were waging war because they have plenty of African magic. فالحل الوحيد عند بعض الناس كان إنه يهربوا داخل البحيرة، وبنوا فيها مدينة. They started the march in the 18th century, far from over there. ومع الوقت الموضوع تحول من مجرد مهرب لمدينة حقيقية. الناس هون عايشين فعليا داخل البحيرة. They were looking for freedom. والمكان عجيب، في عندهم أسواقهم، في عندهم بقالاتهم. بقول لك هون بكل بيت لازم على الأقل يكون في 4 قوارب، لأنه إذا فيش قوارب حرفيا ما بيقدر يتحرك. خبطت فينا. واحد من القوارب للأبو، واحد للأم، واحد للأولاد، واحد للبنات، فبالتالي 4 في كل بيت لازم. وغير هيك فعليا البيت ما بيقدر يتحرك يعني. ورهيب المكان، عن جد رهيب. لو كل الأماكن هيك يعملوها. نزلت تعرفت على فرانسيس.
Francis, my friend, yeah? Hey, my friend. Very nice friend. I like you too. I like you. Thank you. قليلين اللي بيقبلوا يتصوروا فلقيت واحد منهم. And the Atano, your photograph increase you. Hey. عزموني على مشروب كحولي قلت لهم أنا مسلم. فهو قاعد يشرب لحاله. شكله هذا وصلنا المركز الديني تبع المنطقة. هذه اللي وراي الكنيسة والمبنى اللي وراها بالضبط هو المسجد. طلعت مش بس عنا في المدن، برضو هون هاي الحركة حركة تعايشية بيعملوها. وقفت عند هذا القارب اللي ورانا اشتري بندورة. قلت يعني بندورة بتكون سناك كويسة بنص هالبحيرة. اشتريت ب 300 فرنك، اعطوني كيس صغير هلا راح اكلهم. من هاي القرية بتشوف كيف الشغلات اللي احنا متعودين عليها انها الشغلة الطبيعية في الحياة، مثل السيارات والشوارع والمشي. في بعض المناطق الأخرى مختلفة تماماً حتى بأبسط الشغلات. يعني هون عشان تتنقل من مكان لمكان هيك شغلة صغيرة بدك قارب. لما تروح على السوق ما في السوق الطبيعي، في عندك مجموعة قوارب جنب بعض بكونوا ببيعوا مجموعة شغلات مختلفة. إذا بده يطلع من البيت بيقدر ينزل يسبح. وهي عندنا هذا المحل واضح إنه ببيع شناتي وقت المدرسة، يعني حياة كاملة. فهذا كان مجرد ملجأ لناس هاربة من إنها تكون عبيد. رجعنا للفندق بعد الجولة الصباحية. صراحة أول شيء الدنيا كتير حر، ثاني إشي واو منظار على نوع حياة جديد ما كنت أعرف عنها. صراحة الأكل بالفندق عن جد رهيب. الزلمة صاحب الفندق أتوقع عم بطبخ بإيده وعمل لي مليون شغلة. صراحة أنا مش عارف السعر، فالله يستر لما يجي وقت الدفع. بس عمل لي سمك، عمل لي هذا بلانتين، هذا إشي بيشبه الموز بس مش موز، بنطبخ طبخ، صلصات كتير، رز، كل إشي عامل لي، وعن جد زاكي. صباح الخير. اليوم صاحيين من 5 الفجر عشان نيجي نشوف الماركت الصباحي اللي بيعملوه في غانفيا. واحنا هلا وصلنا الماركت. بتشوف بالماركت كيف كلهم متجمعين في مكان واحد، اغلبهم لاحظت نساء، وكل واحدة منهم معها منتجاتها وبتصرخ بالإشي اللي معها عشان تبيعه. بكون عندها هيك ضوء صغير جوا القارب عشان الناس ينتبهوا وين هي. So the reason how we come, probably when it's 5 or probably you see the lights. You know, when they start breaking, they'll put off the light. السوق الصباحي هذا بيستمر تقريبا من الساعة 4:30 الفجر للساعة 9، والهدف الأساسي منه إنه ييجوا يشتروا الأكل اللي بدهم يستخدموه بالصيد، لأنه واحدة من أهم الشغلات اللي بيعيشوا عليها هي الصيد والسياحة. فعشان الصيد بيجوا هون بيشتروا أكل وبيطلعوا باتجاه المنطقة اللي ما فيها بيوت وبصيدوا في هذيك المنطقة. What happens when it rains here? There is no flood? No, there's no flood. The water level goes up, but there's no difference. We're already on water. Actually, the water level is now up. You know, you can see the water level is close to to the floor level of the houses. كل حدا بيشوفني هون خصوصا الأطفال بيضلوا ينادوني يوفو يوفو. طلع معناها الرجل الأبيض. And what is the religion here? We have basically 3 religions. We have the Christians, we have the Muslims. But let me tell you something, both the Muslims and the Christian, they are Muslim and Christian during daytime. At night, they go and consult the traditional religions. وبعد ليلتين جميلات في غانفيا، هلا حان الوقت انه نودعها. طلعنا بقارب الفندق وراجعين باتجاه المينا الى الارض الطبيعية. كل حدا مش عارف، اليوم الناس ألطف، كلهم عم بيعملوا لي باي باي. كثر الله اسفاركم، شوفكم بفيديو قادم. السلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. People are waging war because they have plenty of African juju. And what's the usefulness of this African juju, of this African magic? It helps them even when they are not upright and they shoot at the target. The juju, the African magic will help the bullet to reach the target. Even probably the enemy is upright and then try to shoot at them, you can never get the bullet of the enemy can never reach them. It just pass by the left or by the right, but it can never touch them. It does not produce the expected effect when there is contact
with water. Okay. So when they come to this place, first there is contact with water. The juju will not work. We have a basically polygamous family here. What happened here? Basically, you have more money, more wives you can get. Provided you can maintain them. You to have as many wives as you can, provided you maintain probably equality between the wives. عندنا درس رأس يلا. يس ها.